رب العالمين والتقصي في العبان حبلي الآية خليلي اليوم راس مولاي مولاي هني حبلي الآية كوين لي اليوم ناس تناسى مولاي والتقصي في العبان حبلي الآية في كوين لي اليوم نستنسى مولاي والتقصي في العباد حبلي كتب الله لأخلبن أنا ورسلي إن الله خوي عزيز بركة برمتوبة بركة سنة شيخنا أمبر تواب لي في صنع بيوام كل هني وكلني في الدنيا وأخرى مولاي تنزل في الوداع حبلي في كونك الوالد القهر ردول يا رب الإداء والتخل فيك بسرى مولاي تنزل في حبلي أنت الإله الذي تلي وترفع أديته فلتطير فيك محياي مولاي تنزل في الوداع هني حبلي لك السماء والأراضي والهواء إني أذى الكل وتخلي المسايا في لك سألاتي نطر والملوك قد باخهم يرود هم قبل أخلاق يا تنزل في المنبع حبلي مكة صلاتي نطر والملوك قاسى حتى هم
مولاي تنزيف المنبع حبلي تلا ثم ما ترداخ من أمان فمن مقال هند مخنايا تلا ثم ما ترداء من أمان من حمد ومن مقال لك البرايا جل والبلاد واكل يا إلهي يا في دار البرايا لك البرايا جل والبلاد واكل يا إلهي انصر جنابي واغي أجب ما تحب لا إله إلا الله لك البرايا جل والبلاد واكل يا إلهي داري وتوبايا حنيت بالوايد هاري حنصماري وكان لي ونفع فقر لا إله إلا الله لك البرايا جل والبلاد يا كمال يا إلهي لا تواجد ذا شكر الله أما لا إله إلا الله وأرتجي من ما لم يهر بكونك القادر أرى مقتدر أرجو تلازم ما أحوال لك البرايا جميل والبلاد وكل ناجيت راجيا من لا يخيبني وأن يواجه لي لك البرايا جميل والبلاد فكل يا إلهي ناجيت راجيا من لا يخيبني وأن يواجه لي يقيمني وأن يواجه لي ناجيت راجيا من لا يخيبني وأن يواجه لي لا إله إلا الله ناجيت راجيا من لا يخيبني وأن يواجه لي وصدنا من صلاه أنت القدير الذي أرجو بقدرته أقاسي عادتي سكني بعد أصنايا من صلاه من سرافي لا أهلي
برغبة بصدق لكل يا حتى المضادي بدعات المخلدات وكن بخارك يا ربي خلابا بقارك